السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا صحابي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. معاكم ورا قناه البيت. ازيك؟ النهارده جايه لكم فيديو جديد وفيديو تغيير، فيديو كله حماس وطاقه ايجابيه. ان شاء الله باذن الله تستفادي معاه في الفيديو حتى لو كانت معلومه بسيطه. صلوا بينا على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. هبدأ كده بكوباية شاي وقطعتين من الجلاش. لسه في بقايا حاجات حلوة كده من أيام رمضان. كل سنة وانتم طيبين بقى، خلاص رمضان خلص والعيد كمان خلص. عايزة أقول لكم في خمول فظيع جدا اليومين دول، وتظبيط النوم صعب جدا بعد رمضان. مش عارفة ليه، أنا كده بس ولا انتوا كمان كده؟ عايزة بقى الفيديو ده تصلوا بينا على الحبيب، وعايزاكي لو في حاجة كده في المطبخ عندك تقومي تعمليها في ثواني ومعايا في الفيديو وأنا شغالة كده تشتغلي معايا. وعايزة أقولك على شوية خطوات كده نعملها مع بعض. وكل شويه بقى اللهم صل على سيدنا محمد، نصلي على الحبيب المصطفى ونبدا كده نقول بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا زينه رمضان لسه موجوده عندي، وعايزه اقول لكم هو المطبخ كان نضيف والدنيا تمام معايا، علشان كده قضيت العيد بتاعه. وطبعا عارف ده، كل اصحابي عارفين ان انا العشر ايام الاخرى استحاله اروق واقلب الدنيا زي ما بيحصل كده في الايام العاديه، علشان طبعا نكسب صواب كبير جدا. اللهم يعني يا رب ربنا يتقبل منا يا رب، يا رب صالح الاعمال ان شاء الله. هنا الرفوف كانت طبعا منضفاها كده، فبرضه فيها غبره بسيطه او فيها تراب بسيط خالص، فقلت بقى ان انا ايه، همسحها كده بفوطه وشويه اوكسي من اللي هو البرسيل جيلي ده، اللي هو الجيلي يعني اوكسي. عايزه اقول لكم بحب جدا اوكسي، مش عارفه ليه اليومين دول مدمناه. المهم اشيل بقى الزواق بتاع رمضان دوت، وهحط اللي هو المناديل العاديه ديت. صراحه انا كنت الاول حاطه مشمع، ان اصحابي القدام بقى كده عارفين اللي هو كنت عاملاه بالطول. فصراحه حبيت ان انا احط منديل كده بسيط خالص، علشان خاطر يعني يحسسني كده بايه، بهدوء ورواق كده، لان الصيف طبعا ما بحبش الحاجه اللي هي الزحمه. فطبعا انا هنا بقى بشيل كل رف برفه وكل حاجه بحاجتها كده، علشان خاطر دي تبقى معايا تمام. وبرده بمسحها مسحه بسيطه عشان خاطر ميبقاش في اي اتربه او في اي حاجه تتكون معايا على طول. انا طبعا كل فتره والتانيه بمسك المناديل او بمسك الرفوف دي وامسحها، لان الجو في المطبخ بيبقى حر، هو بيبقى فيه رطوبة وكده، بس يعني ايه، فاهميني؟ يعني لازم برضو ايه، ممكن يبقى فيه زيت، هوا، تراب، الكلام ده كله بيتكون مرة واحدة. ولو سيبتيه مثلا بالشهر وشوية فغلط بقى. فليه بقى احنا نعمل بدري بدري والحاجة على نظافة بنظافة كده بدري بدري يعني. اللهم صل على حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم. التغيير مطلوب والتنظيم مطلوب والنظافة في الوقت في مطبخي مملكتي مطلوبة. كل حاجة حسب ما عينك تحب. اعملي مطبخك على مزاجك، اعملي مطبخك على رواقه، اعملي مطبخك اللي الحاجه اللي انت بترتاحي لها. اعملي المطبخ وزوقيه واعمليه ايا كان. ايه، انت بتحبي حاجات كتيره، بتحبي حاجات خفيفه، بتحبي اللون الابيض، بتحبي اللون البينك، بتحبي اي لون من الالوان انت تعمليها تفضليها. ده مطبخك مملكتك انت لوحدك، محدش يقدر يتدخل فيه غيرك انت وبس. عايزه اقول لكم انا بحب جدا الحاجات ديت بتاعه النيش. طبعا اصحابي كلهم عارفين اني انا لغيت النيش تماما وعملته دولاب. بجد والله يا بنات، موضوع النيش اللي بيتقلب دولاب ده حاجه جميله جدا، بس طبعا بتوديه عند النجار ومنجد حاجه يعني 10/10 عشان خاطر ما يبانش معاكي نيش. عايزه اقول لكم النيش بتاعي بقى دولاب، اصلا ما فيش حاجه اسمها نيش عندي خالص. الحمد لله، يعني انا راضيه جدا جدا بالنتيجه اللي انا وصلت لها. بجد حلو جدا جدا جدا. اكيد لو انت لسه جديده، لو رجعت الفيديوهات اللي قبل كده تعرفي النيش ازاي انا قلبته دولاب. بجد تحفه جدا جدا. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. هنا بقى بحاول ان انا انظم المناديل واعمل كده. وهنا كمان عملت اللي فوق بالمره علشان خاطر يبقى كله زي بعضه. بجيب كده واحده واحده. دخلت على طول بقى بعد الرفوف الميكروويف والفريزر والتلاجة. عايزه اقول لكم بجيبها بقى واحده واحده. اجيب طبعا الميكروويف بقى، عايزه اقول لكم بقى له فتره ما اتغسلش خالص، فقلت بقى لازم اغسله غسله حلوه. حبه اي مسحوق عندك مع شويه خل بيشيل اي ريحه وبيشيل اي دهون. وكمان بسيب له كده طبق صغير بسيط خالص علشان يتبخر على دقيقة، وبسيبه كمان دقيقة من غير تشغيل. وبعد كده ايه، اللهم صل على سيدنا محمد، عشان يتبخر كده في الميكرويف. لو في اي دهون ولا كده ولا كده بتبان، بتبقى زي نقطة صفراء او نقطة بيضة. وبعد كده بمسحها على طول.
وبنزل بقى على التلاجة والديب فريزر بشيل بقى ستيكر رمضان. عايزه اقول لكم بصوا بكل سهوله، مش بيتعب ولا حاجه. ومسحت هنا كده وحطيت بقى المفارش بتاعتي الجميله اللي انا خيطتها والديكورات بتاعتي الحلوه ديت، وامسح التلاجة وامسح الديب فريزر. عايزه اقول لكم على فكره انا ممكن شايفاهم نضاف من بعيد، بس لما انا قربت منهم كده حسيت ان هم ملحوسين خالص. فمسكت واحده واحده كده مسحتها. برضو عايزه اقول لكم لو ما فيش خل يبقى كرول بسيط. انا صراحه من الناس المحبين الكرول. هو بيبوظ الدنيا بس صراحه بينظف وبيدي نتيجه هايله جدا. هنا مسكت بقى الرفوف والتلفزيون والتلاجة. هنخش بقى على جزء جزء. عايزه اقول لكم ان انا كنت ساعتها يومها يعني انا مش مستعده قوي للمطبخ، بس عماله اقول ايه هجيب حبه بحبه بحيث ان الدنيا ما تتقلبش معايا مره واحده. طبعا هنا بقى خلاص بشيل اللي هو الستيكر او اللي هو المشمع بتاع رمضان، واحط بقى مشمع اللي هي المفارش البيضه ديت. عايزه اقول لكم انا مبسوطه من النتيجه اللي هتظهر معاكم في الاخر دي. حبيتها قوي قوي. حسيت ان المطبخ بتاعي نور شويه عن المفارش اللي انا كنت حطاها قبل بتاعه رمضان. اللي هي المشمعات سبتها بقى لحاجة تانية بعملها في المطبخ من جوه في يوم تاني. وهنا بقى بدأت ان انا ارجع كل حاجة مكانها. صراحة شلت الكوبايتين الكبار بتوع رمضان اللي هم طوال اوي دول، اكيد انت عارفينهم، بتوع العصير او بتوع المية يعني. هنا بقى حطيت الحاجات بتاعتي اللي هي البيضه ومفارش البيض. عايزه اقول لكم نورت جامد. او طبعا كل ما بتفتحي في الالوان وكل ما بتنسقي الالوان متناسقه مع بعض الدنيا بتبقى معاكي حلوه قوي قوي بجد. هنا بقى حبيت ان انا اجيب العرايس الصغننه او اللي هي ديكورات النونه كده هوريها لكم دلوقتي. من النيش يعني يعني رباطا ايه، قلت ايه مثلا الحاجات دي يا جماعه بتبقى شكلها حلو قوي في النيش، فانا قلت بقى بما ان الرف ده عندي شكله حلو فهحطها. الحاجات دي جميله جدا. كنت بصي انا من محبين الحاجات البسيطه الخفيفه دي. تمام. بدأت كده من فوق. هبدأ بقى ايه اغسل الرخامة نص بنص برضه، لان الرخامة عندي هنا بالطول وبالعرض. فعملت الحتة اللي هي جنب التلاجة بحيث ان لو في حاجة مثلا كسلت او حاجة حصلت او كده، لا انا الم الدنيا تبقى الدنيا معايا ملمومة واحدة بواحدة. او كسلت عموما يعني خلينا في الكسل علشان خاطر ايه. لو انت مثلا مكسله تعملي حاجه لا قومي اعمليها فورا، ابدأي حته بحته في المطبخ، مش لازم تقلبي الدنيا مره واحده. هنا بقى حطيت بقى اللي هو المفارش البيضة ديت رجعتها تاني وحطيت عليها فصين بيض كده شكلهم حلو ينسقوا تبع التنسيق زي ما انتم شايفين. بصوا مش لازم تشتري حاجة غالية ومش لازم تجيبي حاجة اوبشن مرة واحدة، لأ. خلي الحاجة عندك سيمبل والحاجة بتاعتك تستعمليها. ممكن فازة زي كده لونها اسمر عندك او اي لون حاجة، بتجيب السبراي اللي هو ب15 جنيه ده وتلونيه الالوان الحاجة اللي هي طبعا من دون عن الاكل والشرب. عشان خاطر تنسقي الحاجة بتاعتك بتبقى شكلها حلو جدا. طلعي بقى شوية حاجات من النيش عشان الدنيا تبقى معاكي متروقة. المهم هنا بقى جبت الجزء الثالث معايا. هنا اللي هي الحته بتاعه الرخامه، بقيت الرخامه عايزه اقول لكم بقى بص حاسه ان فيها هيصه كتير. فصار هي بص حاجات الخياميه دي عموما بتحسسك بهيصه اكتر. فصراحه انا عايزه اقول لكم بقى إيه انا هنا يعني ايه حبيت ان انا اشيل واحده بواحده برضو من فوق وببدا من تحت. ابدا الرفوف من فوق ومن تحت. هنا بص عايزه اقول لكم انا عملت اللي هو المشمع ده، قصدي المفارش المناديل دي حطيتها. دي كانت عندي برضو في النيش، كانت بديل بينها وبين التاني. صراحة برضو ما اقتنعتش. قلت ايه طب انا ادور تاني على المفارش البيضة دي. لقيت فيه صراحة الحمد لله لقيت 4 تاني، مش عارفة هم موجود منين بس لقيتهم موجودين يعني. المهم عشان امشي الطقم زي ما هو حطيت كده بقى القهوة والشاي والسكر والملاحتين بتوع الطقم علشان الدنيا تبقى معايا ماشية حلوة قوي. وكمان لسه هلمع المطبخ بتاعي من فوق. هنا بقى جبت البريل بتاعي وغسلت الرخامة كمان لان الحتة بتبقى فيها سكر دايما من اولاد. طبعا انا غسلت الناحية التانية والناحية دي كمان هنغسل. الم بقى الرغاوي بتاعتي كده في طبق وانشف تنشيف حلو الرغاوي اللي هي بتبقى على الجنب كده. عايزه اقول لكم الحركه ديت بعملها كل يومين 3 بتخلي الرخامه حلوه قوي. وكمان في الزيوت اللي بتحط على الرخامه بتبقى حلوه. صراحه انا كنت عايزه احط الصينيه دي عشان تنور بقى، بس بعد كده شلتها. حسيت ان هي يعني قافله كده كده الدنيا منوره معايا. عايزه الحاجه تبقى سيمبل وكده يعني. المهم جبت هنا بقى البومبونيره، شلت البرطمان اللي هو كان التالت وحطيت البومبونيره دي عشان خاطر يبقى فاهم ملبس بتاعي كده وبتاع. المهم حطيت هنا بقى الرف بتاع الايكيا بتاعي الجميل اللذيذ ده. واغسل بقى وامسح بقى الرفوف بتاعتي اللي هي العلب دي بتاعت الحاجات. وعايزه اقول لكم صراحه الرف ده انا بعشقه، بحبه جدا جدا جدا. حاساه كده مش عارفه هو مش تركي ولا حاجه بس يعني انا حاساه جميل قوي. المهم هنا كمان الملاحتين دول انا بحبهم قوي. بحب ان مثلا ما يبقى معانا في صينيه الاكل او كده
صراحة بحس ان يعني بينجزوني. هاتوا البتاع الملاحة بتبقى حلوة اوي على فكرة. لو انت عندك ملاحتين في النيش اعمليهم وحطهم في المطبخ على طول، لان بدل ما تحطوا في طبق والكلام ده صراحة كده احلى كتير. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. بهدلت الدنيا بس مش مشكلة. قلت بقى همسح كده مسحة كده بسيطة، وكده كده المنظر بتاعي الرف يعني الرخامة كده خلاص تمام، بقت جميلة جدا. ايه رأيكم؟ هدخل بقى على الرف الناحية التانية اللي من ناحية البوتاجاز من الناحية التانية. عايزة اقول لكم انا بجيب جزء جزء في المطبخ علشان ما ازهقش وما اقلبش الدنيا. عايزة اقول لكم كمان انا فرشة الحافظة اللي هي على السجادة علشان خاطر برضو ما اقلبش الدنيا، لان انا صراحة بحب المية والصابون وبحب الرغاوي والكلام ده كله، فلو انا شلت السجادة والكلام ده كله هبهدل الدنيا ومش هخلص النهارده. عايزة اقول لكم انا دخلت المطبخ مثلا من بعد الظهر، طلعت على بعد العشاء في الحتتين دول، وعملت المطبخ وعملت كمان البوتاجاز. بس صراحة ان الفيديو بتاع النهارده مفيش بوتاجاز خالص، علشان خاطر الفيديو هيطول اكتر من كده هتملوا معايا. المهم بقى عايزه اقول لكم البرطمانات دي عايزه اقول لكم تحفه جدا. البرطمان طول ما هو مقفول عليه البهارات، عايزه اقول لكم الريحه بتبقى حلوه في الكزبره والفلفل الاسمر والكمون والملح التشكيله. بصوا كل الريحه محتفظه بكل حاجه من البهارات، محتفظه بالريحه فعلا. يعني طقم الفلفل بتاعي كان فيه معلقه، فالمعلقه فيه فتحه، فالفتحه دي كانت بتطلع النكهه والريحه بتاعت البهارات. فطب ليه انا بقى صراحه بعد ما قفلتها بالازاز كده، عايزه اقول لكم حلوه قوي ان بتحافظي على البهارات بتاعتك، حلوه قوي. يعني لو انت حاطاها في اكياس، لا يا ستي هاتي البرطمان بتاعه الصلصه وشيلي الستيكر اللي عليها واعمليها بالمنظر ده، يبقى معاكي كمان مرتب وشكله حلو، وفي نفس الوقت الدنيا هتبقى معاكي لذيذه والله، والريحه بتاعه البهارات مش هتروح منك ولا حاجه. طبعا طول شهر رمضان عايزه اقول لكم انا ما مسحتش الحاجات دي، انا كنت بدخل هو منضاف، بس هي انت عارفين الاحواسه اللي هي اللي بتبقى خفيفه على البرطمانات دي صراحه. عايزه اقول لكم هي انا يعني انا كنت في رمضان بدخل اعمل اكل واخرج، يعني الوقت كان ضيق جدا معايا في رمضان الله المستعان. فانا بقى ببدا ان انا امسحهم وانضفهم، هم بصراحه ما كانوش عايزين يتغسلوا، هم بس مسحه بسيطه ورجعوا نضاف تاني من الاول. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. صلوا بينا على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. عايزه اقول لكم بقى تشجعي كده، قومي يلا شتفي حاجتك في المطبخ وغيري اي ديكور بسيط كده عشان تحسي بالنفسيه بقى في الصيف. لو في اي حاجات كتيره او بتاع كده في على الرخامه شيليها، علشان خاطر الصيف ما بيحبش الحاجات الكتيره، بيحب الروقان. بحيث بقى يعني انتوا فاهميني بقى، الصيف بيبقى عايز كل حاجه فاضيه كده. اللهم صل على حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم. كده خلاص الرف بتاعي بقى جميل جدا كده. حاسه ان الدنيا بقت هاديه قوي باللون الابيض. اللون الابيض حلو جدا في المطبخ، بشجعك جدا تعمليه. وكمان هنزل كمان على العلب بتاعه الزيت والخل. عايزه اقول لكم برضو انا مبسوطه منهم، من يوم ما انا جبتهم ما مليتش منهم خالص. هنا لقيت فيه طرطشه صراحه من بتاعه الزيت، حاجه بسيطه خالص، فعملت اللي هو سيتروس ده عملته عليه علشان خاطر اللهم صل على سيدنا محمد الدنيا تبقى هاديه معايا والدنيا تبقى معايا جميله. هبدا بقى احط الخل بتاعي. تمام. طبعا انا غسلتهم، يعني انا غسلتهم غسله حلوه، لان انا بقى بقول لكم في رمضان ما غسلتهمش. جبت بقى الزيت بتاعي عشان خاطر بقى ايه، لو عملت فول وعملت بتاع بحط الزيوت اللي هي الخفيفه دي. جدا عمليه جدا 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 بجد. عايزه اقول لكم بقى ببدا بقى ان انا امسح كده بالمنديل حاجات بسيطه، نطره بسيطه كده ولا حاجه. وعايزه اقول لكم كمان الستيكر الابيض ده تحفه جدا، طلع عملي جدا بجد يا بنات. وادي كمان الناحيه التانية بقت جميله جدا. ايه رايكم؟ شكلها حلو والدنيا هادية معايا. وكمان الناحية التانية بتاعت الرخامة بقت سيمبل وهادية، والأبيض بقى بقى محتل مملكتي. بجد عجبني أوي المنظر. يا رب المنظر بتاعي النهاردة أو الروتين بتاعي النهاردة يكون عجبكم وقدرتوا تستفادوا، وقدرت أشجعكم إن انتوا تقوموا تعملوا أي حاجة في المطبخ لو كانت بسيطة. طبعا التلاجة والفريزر والجزء ده خلاص الدنيا بقت معايا تمام. يا رب النهارده الروتين بتاعي يكون خفيف ظريف، ابقى خفيفه على قلوبكم كمان اهم حاجه. وان شاء الله كده قابلوني في فيديو جديد، واستودعكم الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.